السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم اخوكم علي من قناة اكس اكس مستر علي راش اكس اكس او مستر علي سيدنا محمد، ورجعنا بحلقة جديدة من سلسلة شطحات. وهي الحلقة والله الثانية كني تاني، ايه هي الحلقة الثانية. يلا ناخذ comment. اخونا محمد الشمراني ولك سوي من كل جيش واحد، من كل جيش واحد. إذا بقي وإذا بقي بقي مساحة، سوي من كل جيش واحد، وإذا بقي بقي مساحة حط أبو إذا بقي مساحة أكمله أبو قنابل. يعني هذا هو الجيش الساطح. واحد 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 واحد. المنطاد حيطت 2. طيب استنى نطلع هدول، نطلع واحد. هيك ما بيزبط. شلون هيك؟ إذا حطينا هون 2، راح يزيد عنا. استنى شوي، استنى، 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 استنى. والله فيلكري حيطين كل شيء. طيب أطلع هدول، استنى أنقص من هون المنطاد. وينه؟ حاطين واحد زيادة بالغلط. هذا أطلع، أطلع. حاسين مكان 199 لأنه خلاص، لأنه ما راح يسعى واحد تالت. ف yep خلينا نهجم نشوف هذا الجيش الشاطر. صح، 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 صح. ما فرجيتكم ايش معي بال clan كمان. جبت من كل نوع نوع، بس ال witch ما كان معي فجبتها من ال clan. معي ال witch ومع 4 قنابل. طبعا ال golem فتحته من كل واحد نوع، أو حتى كمان العصاير كمان من كل واحد نوع. ويلا نهجم بسم الله. يعني المشكلة هذا هو الجيش الشاطر، هيك بدي جيش. شوفوا كل واحد واحد، مشكلة بين تنزل واحد مشكلة. يلا فيا yep. هاي أنا ما بدي فيها موارد هاي الهجمة، يعني هيك ياخا. فبدور هيك واحد اخذ منه فلوس. تعال نهجم على هذا هيك بس هيك بياخا. لا اخذ من، لا اخذ واحد ضعيف منه فلوس. خلاص بهجم على هاد. شهاد أبطال آسيا، العراق أبطال آسيا. خليني أشوف شو ال clan. ما في شي بال clan. اي والله باي. خليني انزل من فوق، باخذ القيب المية ان شاء الله. اذا بهجم من هون المدافع اكتر هون. طيب لا بهجم من فوق، من فوق. شو بدي اعمل مع هذا الجيش؟ 39. يا رباه ما هذا. خليني اشوف شو بدي اعمل معاهم. شو هذا يا الله؟ اي تنين والبي. لا شوف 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 هالحركة الذكية. وال breaker تسريع تسريع تسريع. شوف شوف تسريع. شوف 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 ال breaker خطير شو راح يعمل. نزل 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 نزل. شوف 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 يا شباب، والله شوفوا شو راح يعمل الجيش ال breaker هاد. والله ما جيش خطير. خطير. خليني انزل golem. وهذا شو هاد يا رب؟ يا رب بس شو بدي اعمل معه؟ ملك وملكة و يلا خلينا نكب هيك عصاير هيك على الفاضي معلش. هي سلسلة اسمها هيك جيش شاطح هيك. اقفز يا حبيبي، نط، اطلع يا ملك. كف والله. يلا يا ملك، يلا يا ملك، يلا طلوا الحجر يا عبيات الهوا. والملك، والملك، هل نقدر ناخذ نجمتين؟ نعم. كف كفو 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 كفو. خذ خاصيتك يا ملك، روح. والملكة يلا بدها تاكل هوا الملكة. طيب نعطي خاصية الملكة، نعطي نعطي نعطي. والله حلا نجمتين، حاج ما بدي نجمتين. بس هون وصلنا نهاية الحلقة. طبعا هاي سلسلة اسمها شطحات، تختاروا لي الجيوش هيك هيك، يعني هيك منطاد مع بيكا مع هيك، يعني جيش شاطح، ما هي سلسلة استراتيجيات، يعني مشان هيك استراتيجيات شي وهي شي تاني. فهون وصلنا نهاية الحلقة، لا تحرمونا من like، من subscribe، ان شاء الله هيك نجمع عليها لايكات منيح. بس كان معكم اخوكم علي من قناة XX مستر علي راش، في امان الله.